السلام عليكم الخوت، صباح الخير عليكم الخوت. كما كتشوفوا من سوق الفراخ الطيور، شي الخوت الملايين بالفراخ، الكنار، البيروش، هادشي كامل غادي يجيب اي نوع نتاع الطيور. راه شي باش وصلت للسوق وحق الله خص تشوفوا الثمن يضرب قسما بالله فاش كنت فاس. المهم الخوت بقاو معايا من سوق الهديم مكناس للطيور باش نعرفوا الاثمنه ان شاء الله. تاريخ 2021 شهر 3 2021. بقاو معايا باش نعرفوا الاثمنه ان شاء الله تاع انواع الطيور ان شاء الله. الخوت العزاز تولع. السلام عليكم خويا، شحال دايرين اخويا؟ خويا اللي دايرين 400 درهم. 400 درهم جوجه. شنو الفرق بيناتهم؟ خويا هذاك الكار ديال السبان ديال ستوندار هذا، وهذيك النتيوه ديال الدانواز. باش تعرفوا السميات هادشي. وهذوك اللي مليح هذوك اخويا كاين تما كل حاجه وثمنها. الفريزي هذوك الفريزي، هذوك الهوغو ماشي فريزي، الهوغو. ها انتم سير باش تشوفوهم مزيان. هادو شي حاجه زوينين اللي بغاو. شحال الثمن ديالها؟ ما تبجوش 800 درهم. ها انتم الخوت اللي بغا شي مفرخين ولا ما عمرهم مفرخين؟ مفرخين مره واحده. ها انتم. وهادو عاوتاني بحال هذا؟ لا راه عرفت تما كاين تساوي، كاين الكره تما كاين 100 درهم 100 درهم 70 درهم. المهم هادوك 800 درهم وهادو هما الثمن عاوتاني شي حاجه زايده. ها انتم الخوت اللي بغا شي حاجه مرحبا. ها انت اخويا خلي النميره ديالك الا بغى شي واحد شي حاجه. مرحبا. 06 21 15 06 13 مكناس. الياس مكناس. ها انتم الخوت. شو هذه الجوجه؟ هذيك ديال لونغلي اخايا. لونغلي 700 درهم. ها انتم لونغلي. ها انتم الشكل ديال الراس ديالهم يكون هكا راسهم داير هكا. ها انتم الخوت باش تشوفوهم مزيان. هذا تبارك الله اللي بغا شي حاجه زينه هما هادو. ها انتم الخوت اللهم بارك. المهم انا خليت لكم النميره ديالو، اللي بغا شي حاجه مرحبا والله يسخر له. ديك الدجاج ماشي ديالك حتى ديالك في يوم شحال حاسبو انت؟ 200 درهم. المهم الخوت انا خليت لكم النميره ديالو، اللي بغا شي حاجه راه عنده فريخات زايدين شي حاجه زوينه قصريه. هذوك راهم هادشي يبان لكم بحال مبورشين، هما لا هما الراس ديالهم هكا داير. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر لك. المهم الخوت راه عنده قناه يحط فيها الفريخات. هذيك شي سميتها اخويا؟ الياس اندراويس. ها انتم الياس اندراويس. ها انتم الخوت نشدك ماشي مشكل. ها هو مولا باش تعرف كتبان انت يمكن في القناه. ها باش تعرف اخويا. الله يسخر لك اخويا، نتعامل مع اخويا. الله يسخر لك، الله يحفظك، الله يسهل عليك. لا لا اختك الدراري حتى هو غزال، الله يعمرها سلعه. الله يسهل عليك. لكم الا خاصكم شي سلعه انا الياس من مكناس. هو راه خدا نميره التليفون خاصو شي حاجه لا في الكنار لا في البيروش لا في الكالوبسيت لا في اي نوع. مرحبا بكم. شي حاجه طوب كاين. مرحبا. الله يسخر لك اخويا، تهلا لي براسك. الله يسخر. ها انتم هاد الفريزي اللهم بارك. شحال دايرين اخويا الفريزي؟ ما بغاش. شحال دايرين اخويا هذا؟ 70 درهم. 70 درهم. اللي بغى شي حاجه ذكروا عندك سلعه بزاف كاينه. ها انت مشي النميره اخويا، خلي النميره ديالك اللي بغى شي حاجه. 06 69 14 15 27. ها انتم الخوت اللي بغى شي حاجه عنده السلعه بزاف، اللي بغى شي حاجه الله يسخر. فين انت مكناس؟ الله يسخر لك اخويا. ها انتم اللعيبه ديالهم وكلشي. ها انتم ها انتم دابا سميتو هامستر. ها انتم ايوا كاين فيه الكبير والصغير. لا هذا هو الحجم ديالو. الحجم ديالو تبارك الله. هذوك الكبار ماشي. والله يسخر لك اخويا. ها انت خليت لك النميره، الا بغى شي واحد راه يتصل بك. الله يسلمكم مع الخوت كما ديما كنجيبكم عند الصديق. ها هو الصديق. السلام عليكم خويا سيمان، كي داير؟ الله يحفظك، لا يخدك اخويا، الله يسترك اخويا العزيز، الله يحفظك. كاين شي فريخات اليوم عاوتاني الولاعه؟ حاولنا واحد 3. ها انتم 3 حفاضه. شحال دابا كل واحد شحال عنده في القص؟ عنده عامين ونص. الثمن ديالو؟ الثمن ديالو داير 600 درهم. 600 درهم. اللهم بارك. انتم كما كتشوفوا 600 درهم، عامين ونص حفاضه. ها انتم هو بتيجن. ها انتم شي طاش يكون الصغير لاطي ديالو. لا هو اصلا بتيجن. مازال صغير. تبارك الله. شحال الثمن؟ مباقي شحال الثمن؟ 500 درهم. ها انتم حفاضه تبارك الله. هو واحد اخر. ها انتم الخوت كوكلور تبارك الله. ها انتم كوكلور.
ها انتم فين ناضيات كوبلور ناضيات. الثمن ديالو هذاك راه مفرخ المقنينات. مفرخ المقنين. ها انتم 1000 درهم الثمن ديالو. 1000 درهم ويداني كلام ويداني. كلام ويداني. ها انتم الخوت. انا نخلي لكم النميره ديالو ولا الشين ديالو باش تدخلوا عنده حتى هو. وريهم بعدا لاشين ديال الاولاد دخل النميره. ها انتم الخوت. ها انتم طائر الحسون المكناسي الخوت. اللي بغى يتولع راه كيتولع هو، خاص يكتب المقانن. اللي بغى يدخل عنده يعاونوا منها ومنها تفرج يتولع مع راسه. ان شاء الله نوجدوا لكم القرع وغادي نوجدوا لكم ولاد العش. واللي بغى عشيشات ولا شي حاجه يتصل بينا. بغى شي حاجه الكلام مرحبا. ها انت فتح عليهم النميره اخويا. النميره 06 79 بلاتي نعاودوها 06 07 53 61 31. نعاودوها عاودها انتم عاودها باش اخر مره. سير 06 07 33 56 31. ها انتم الخوت. مرحبا. اللي بغى شي حاجه يتصل بالاخ والصديق ديالي، راه تبارك الله معروف بالمقنين والله يسخر لك عشيري. ها انتم يدوروا مفرخين حاطين البيض. اللهم بارك. شحال دايرين اخويا العزيزان؟ الثمن ديالو شحال دايرين الثمن؟ كنا كنتباعو ب 45 فرنك، يعني 9000 ريال 450 درهم اخو تباع. هذا الكرب ديال الموني هو ب 20,000 فرنك. تبارك الله اللهم بارك وزيد في ذلك. تبارك الله. شتا داك البيض نتاعهم؟ داك البيض نتاعهم هذا البيض هذا ديال هذا الكوب النسوه هذه مشات معها الذكر، يعني ما بقاش خدام صافي. ها انتم يعني ما بقاش خدام البيض. هاد الذكر كانت مع هاد البيضه نتيوا ولا البسكويت؟ هذيك البسكويت نتيوا. هي اللي كتحط البيضيه. وهذا الله يسخر لك اخويا. الله يحفظك الله يسخر. البينو عينيها حمراء ماشي عاديه 120 درهم. هانتوما لونتشينو امبينو كما تيقولوا، العوينات تيكونوا حمر. تبارك الله. شحال قلتي ديك اللي عندنا عينيها حمر امبينو؟ هذيك 120 درهم الواحد. 120 الحبه. تبارك الله. هذاك الكروج وهذاك البيض وصفر. تبارك الله اللهم بارك. هذيك تكثر وكاين هانتوما الخوت هذوك اللي صورت لكم قبيله، هاد صورتهم من القدام تيبانوا. هانتوما اللي بغى شي حاجه واعره قبل ما كانش يبانوا مزيان. شوف انا كيدايروا شوف كيداير. تبارك الله المليح شي حاجه اصل. وهادو الاخرين اللي سماهم كلونا فريزي وقال له واحد السميه ما كذبش عليكم ما عارف سميتو. شوف تبارك الله شوف الفرخ كيداير كما ديما. الوريضات كنصور لكم تولعوا. هانتوما ماشي يسميوهم شوكيات بحال هكا، والله سمحوا لي ما عرفتش تيسميوهم واحد السميات. هانتوما الخد. هانتوما الكنارات. شحال دايرين اخويا؟ هادو 80 درهم جوجه الواحد الحبه. هانتوما كاينين هادوك 40,000 فرنك. هادو زوينين 40,000 فرنك 8000 ريال 400 درهم الخوت. هانتوما تشوفوه مزيان. عندك بزاف السلعه من هادو ولا؟ هاد السلعه عندك بزاف ولا غير؟ ولكن داسين على البيض. يلاه تبارك الله. هنا هادو مسريين هادو مازال ما داروش كاع، مازال ما فرخوش. وانت اخويا خلي النميره اللي بغا بحال هذيك السلعه ان شاء الله. النمرات الواتساب 28 33 73 72. ها انتم الخوت النمرات الواتساب اللي ناوي يشري من عندهم معقول يتصل به. تبيع دابا بدا تبيع. مرحبا. ها انتم الاخرين هاهما هادو 40,000 فرنك اخويا. هادو 80 درهم واجد. اذا بغى شي حاجه مرحبا يتصل بالاخ. حتى السلعه يمكن ديالكم. جاي. ها انتم عندهم السلعه اللي بغى يشوف. كاين البواطات هادو شحال دايرين؟ 20 درهم. 20 درهم. الماكله 10 درهم 10 درهم 6 درهم. العشاش ديال البلاستيك 900 ريال 800 درهم 15 درهم. فوزه 80 درهم 80 درهم. تبارك الله. هادو 25 درهم. هانتوما كلشي اللي بغيتو تلقاو عنده، اي حاجه تلقاوها عنده. والنميره فين كاينه اخويا انت بعد؟ انا رياض تولالة. رياض تولال ممكنه الخوت. اللي بغى شي حاجه تصافط للدراري. مرات تنطلع لكازا تنجيب. لا تصافط لهم في الكار وداكشي ماشي مشكل. تصيفط الفلوس وكتصافط. المهم الخوت هانتوما اللي بغى شي حاجه مرحبا والله يسخر. شنو ما عندك؟ هادو هي شي فريقات شريتهم هاد الصباح. هاد ديال الاونغلي البيضو. شحال هاد الاونغلي دايرين؟ هادو 300 هادو نقول 300 درهم للواحد الحبه. هانتوما الخوت كاين اونغلي البينو. هذا راه البينو 400 درهم. عينو كتكون حمراء. البينو تبارك الله.
ها انتم دوك العاديين راه تيديروا 100 درهم 100 درهم 120 درهم. دابا هادو دايهم هو يفرق بهم ياك. دايهم انت تخسر منهم. والله يسهل عليك اخويا، الله يسخر لك اخويا، الله يجيب اختي الله يسخر لك. ها انتم وديك